انت شو اسمك؟ حمودي. ابن من؟ من جبال. يا جبار. المحسن. ال محسن. هاي محسن. الجلحاوي. الجليحاوي؟ ايه. وقت شلك انت عوابد. خوالك منين؟ انت عوابد جابكم على الجليحه. خوالكم منين؟ خالك منين؟ خالك منين؟ هناك. شو اسمه هو خالك؟ خالو حسن. خالك حسن يركب بالسيارة لو لا؟ ايه. زين انت تحب ابوك؟ ايه. ايش قد تحبه؟ قد المطايا. قد المطايا؟ يعني هاي تحبه اكثر هو ولا المطي؟ مطي. المطي اكثر. هو ابوك هم مطي؟ انت المطي تركب عليه ابوك هم تركب عليه؟ لا. ها؟ ابوي يركب في الحصان. ها، كان الحصان يركب من؟ باع هناك. بس انت تغلط عليه تغلط عليه. الحصان يركب المطي. اسمع ابوك حكي. جاوب عدل حيوان زمان جحش، جاوب عدل. كلب. شو يقول لك ابوك؟ كلب. ابوك مطي. ها؟ مطي. وبعد؟ مطي. ابوك بعد؟ جحش. وبعد؟ قنداي. اي. نعال. اي. شحاطه بقلبه. انت تسوى العراق العظيم وابوك يسوى المطايا. هسه انت ايش قد تحب ابوك؟ ايش قد تحب ابوك؟ المطايا. ما شاء الله، خوش تربيه ربي ابوك. حقيقة انحفظ الاسلام بكم يا ابوي. بارك الله فيك، بارك الله فيك، راح انزلك اياها على اليوتيوب. يلا.